تنقذ مستر بيست من الانفجار أو تحصل على قارب بوغاتي الرائع. الهدية النادرة الأولى أو الهدية النادرة الثانية. سيتم كشف الهديتين في الأخير، ولكن أحدهم سيئة. يعطيك إيلون ماسك نصف ثروته، ولكن مقابل أن تضع لايك واشتراك أو ترفض العرض. تصير وحيدة طوال حياتك أو تتابعني. والآن حان وقت الكشف عن الهديتين. الهدية الأولى هي قارب لعبة الهدية الثانية، قارب BMW فخم